السلام عليكم خوتي وخواتاتي، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا في هذا الفيديو. اليوم اخوتي بغيت نشارك معكم المسمن المربع، كيجي زوين وكيجي مورق بواحد المكون كيجي اكثر من رائع. نتمنى يعجبكم la vidéo وتشاركوه مع الاحباب والاصدقاء ديالكم. المهم اخوتي انا عندي الطحين ديال الحبيبة، ماشي الطحين spécial رطب. وتشوفوا اخوتي كيفاش كيجي به المسمن ولا المخامر. غير استعملوه ملي يكون عندكم في الدار، بلا ما تبقاو تشقيو راسكم تقولوا لا حكا ما عندناش هادي، لا حتى يكون عندنا هادي نديروه. لا اخوتي، حتى بهاد الطحين ديال الحبيبة كيجي واعر وكيجي مرق وكيجي غزال، غير انما ما كنقويوش فيه الفينو حتى هو راه حرش وكيجي زوين اخوتي. المهم درت انا 3 ديال الزلايف ديال الدقيق ديال الحبيبة ونص زلافه ديال الفينو كما كتشوفوا. المهم اخوتي غادي نخلطوه هكا شوية مع بعضياتهم، وغادي نزيد شوية ديال الملحة. ندير شوية ديال الملحة بحال هكا، وغادي ندير واحد شوية ديال الخميره طريطقه وصافي، ماشي بزاف. كتعطينا الخميره اخوتي واحد الهشاشه المسمن كيجي زوين، وكتساعدو نيت باش دغيا كيتطلق معانا. المهم اخوتي انا كنشارك معكم داكشي العادي واللي كندير في داري وعند وليداتي، زعما بلا زواق بلا والو. غندير واحد المعلقة ديال العسل صافي، والماء بارد من الروبيني حيت دابا راه الوقت بدا يسخن صافي. وغادي نجمع العجينة ديالي وانا كنرش الماء شوية بشوية، وكندلكم مزيان مزيان. ندير له الماء الكافي ديالو، وغادي ندلك العجينة ديالي مزيان مزيان. المهم اخوتي اليوم راني خدمت فوق الطبلة باش كتجيني مزيانه الدليك بحال هكا، ماشي بحال ال potager. المهم صافي دابا راني دلكتها مزيان ودهنتها بشوية ديال الزيت وغطيتها بالسلوفان. دابا غادي نجيو باش نوجدو باش غادي نورقو العجينة ديالنا المسمن ديالنا. جبت شوية ديال الفينو كما كتشوفوا نص زلافه، وزدت معلقه كبيرة ديال النشا ولا المايزينا، واحد الساشيه ديال الخميره ديال الحلويات. خوتي كتعطيها واحد التوريق زوين زوين، كيجي مرق هاد المسمن، كيجي غزال تبارك الله. بهاد النشا والخميره ديال الحلوة كتعطيه واحد التوريق زوين، وكيجي نيت مقرمش وزوين ومحمر تبارك الله يا ربي. كيجي زوين زوين بزاف بزاف، وجربوها خوتي وراكم ما غاديش تندموا. المهم اخوتي خاصني ضروري ملي كندير النشا والخميره ضروري نغربلو باش ما الا كانت شي كويره ولا هذا ما تجينيش في وسط المسمن. كنغربلو ونردو الزلافه ديالي باش غادي نبدا نخدم ان شاء الله يا ربي. وذوبت هنايا الزبدة المهم الكافي اللي غادي يقدني. الا كان عندكم الزبدة ديال الباطا ولا زبدة مانغارين ماشي مشكل، مع شوية ديال الزيت ضروري باش غادي نطلقوا. المهم نتوما خوتي ملي كتخليوها ترتاح ماشي بزاف حيت فيها شوية ديال الخميره، ما تخليوهاش ترتاح بزاف. المهم داك 10 دقائق 15 دقيقة بحال هكاك ما تفوتوهاش. المهم اخوتي دابا غادي نبقى ندهن يديا بشوية ديال الزيت ونقرص الكويرات. المهم نتوما ديروا الحجم اللي بغيتو. هانتوما اخوتي انا درت مكبيبرين شوية، والزبده والزيت وداك الفينو اللي وجدنا، ودغيا دغيا كيطلقوا معنا حيت فين داك الطريقة ديال الخميره. وكنبقاو نسرحوا العجينة ديالنا. هانتوما خوتي كيفاش كتجي زوينة واحد العجينة، ما تقولوش زعما الطحين. ديال الحبيبة لا حكا حرش ما كيجي زوين في المسمن، كيجي غزال تبارك الله، غير جربوه. المهم انا خوتي بحال هكا المخامر ولا المسمن الدقيق اللي كيكون عندي كنخدم به، زعما ما كنتقيدش بشي دقيق ولا هذه اللي تيكون هذا ولا هذا، اللي كيكون عندي كنخدم به وكيجي نتيجة زوينة وبزاف. ها نتوما خوتي كيتطلق معنا وكيتورق معنا مخير، كيجي زوين تبارك الله. ودابا غادي نرش شوية ديال داك الفينو اللي مخلط بالنشا والخميره ديال الحلوة صافي، وندير بحال هكا شوية ديال الزبدة ونطوي المسمنه ديالي عادي. نجيب هاد الجنب ونحطه في الوسط، ونجيب الجنب الاخر صافي. دابا غادي نرش عاوتاني بشوية ديال الفينو وشوية ديال الزبدة. وباش غادي يجينا المسمن ديالنا مورق وزوين ما غاديش نطويوه عادي، يعني جوج ثنيات، كنديروا 3 ديال الطويات، الطويه الاولى والطويه الثانية وعاد كنديروا الطويه الثالثة، باش المسمنه ديالنا كتجينا مورقه وكتجينا زوينة تبارك الله. هانتوما خوتي المسمن والعجينه كيفاش كتجي تبارك الله يا ربي. انا درت على الطبلة باش تكون عندي المساحة، ما عنديش مساحة كبيرة فوق البوطاجي صافي. وكنستمروا بحال هكا خوتي حتى كنكملوا الكمية اللي عندنا كاملة، وعاد كنبداو نطيبوه. بهذه الطريقة هذه كيجي زوين، كيجينا مورق. كنقدو الجناب بحال هكا صافي، وكنرشو الدقيق ونرشو شوية ديال الزبدة. الطريقة خوتي كيجينا مورق، ما كيجيناش يعني رقيق، كيجينا زوين المسمن ديالنا ملي كنديرو هكا 3 ديال الطويات صافي. خوتي دابا منا غادي نبدا نطيب، غادي نبدا من الاولى اللي بديت منها هي اللي تمشات صافي. والمقله ديالي دابا راه كتسخن وغادي نبدا نطيب ان شاء الله. هانتوما غتشوفوا خوتي كيتنفخ معنا في المقله وكيجي زوين تبارك الله. هي المسمنه كما كتحط في المقله، مع المقله كتكون سخونة غير كنحطوها وكنقلبوها، ما كنخليوهاش تتحمر، ونرشو شوية بالزيت ولا الزبدة اللي كان عندنا حدانا صافي. وراها كتبقى تنفخ وكتجي زوين تبارك الله. هذا المسمن كيجي غزال، ودغيا دغيا كيوجد معنا، يعني في نص ساعة تكوني حطيتي تبارك الله التبصيل ديال المسمن، حيت دغيا كيوجد معنا مع في ديك الطريقة ديال الخميره، دغيا كيوجد معنا ودغيا كيسربينا زعما هكا في الخدمة صافي. غادي نستمر على هاد الطريقة خوتي. هانتوما خوتي المسمن ديالنا كيفاش كيجي تبارك الله، كيتنفخ وكيجي زوين تبارك الله يا ربي، وكيتحمر وكيجي فيه واحد اللوين واعر. كنبقاو ندورو في المسمنه هكا باش كيطيب لينا كاع الجوانب، والزيت ما كنديروش بزاف، كندير غير المرة الاولى فاش كنبغي نقلب المسمنه صافي، ما كنبقاش نزيد الزيت ولا الزبدة. هانتوما خوتي كيف كيتنفخ كيجي زوين تبارك الله. المسمن ديالنا كيفاش كيجي تبارك الله، كيجي زوين وممرق. صافي اخوتي غنستمر حتى نكمل الكمية اللي عندي كاملة. المهم اخوتي اللي وصل معايا حتى لهاد اللحظة هذه ما ينساش يدير اشتراك اللي ما مشتركش، واللي مشترك مرحبا به، ويدير البصيمة. ما تنساوش البصمات اخوتي، وما تنساوليش التعليق الزوين بحال ديما. وشكرا لكم اخوتي على حسن المتابعة ديالكم. ها انتم اخوتي المسمن ديالنا كيفاش جا، كيجي زويون بزاف بزاف ومحمر وكيجي ممرق اخوتي. ها انتم اخوتي كيفاش هو ممرق، كلشي قدام عينيكم، كيجي زوين زوين اخوتي هذا المسمن بزاف بزاف، كيجي واعر تبارك الله. نتمنى يعجبكم la vidéo وديروا تشتركوا مع العائلة والاصدقاء. وشكرا لكم اخوتي بزاف بزاف. هانتوما اخوتي شتي كيفاش كيجي المسمن ديالنا، كيجي زوين زوين بزاف، كيجي ممرق، كيجي محمر وزوين تبارك الله. وشكرا لكم.